الهجوم تاعنا كان متوسط الاداء في المباراة هذه، ما شفناش حاجة كبيرة من اللاعبين في ثلاثة. عمورة اليوم ما بانش بزاف، ضيع زوج اهداف سهله، ماشي لهذيك الدرجة ولكن سهله، من هذوك ما شفناهش خلال المباراة خلاص. ومازالني عند كلامي، عموره لازم تجيبو طابله وصبوره وتعاود تقري كره القدم. عنده امكانيات في رجله تقدر تخليه من top classe في اوروبا، ولكن مش عارف يستغلها. الكره النظرية يسمع بها برك، اشاعة عنده، يدير ادوار اللي ماهوش ملزم بها خلاص، automatiquement راح تفرغ بلاصتك وراح تضيع الادوار تاعك اللي انت ملزم بها، وعلى هذه ما نشوفوش يسجل اهداف بزاف مع الفريق تاعو. ولكن يبقى ركيزة اساسية في المنتخب الوطني، وقادر تحتاجه في اي لحظة في ادوار المباراة يصنع لك الفارق. بونجاح وهر الكل داعيت له 13 دقيقة لقى روحو لداخل، بصح في 80 دقيقة هذيك ما سدد ولا تسديده كراس حربه، وشنو صنع؟ ثلاث فرص. والتمرير كالعادة كارثي، نسبه التمريرات الصحيحة 69%، واللي هما اصلا 13 تمريره فقط. في نهاية الامر لمس الكره 25 مرة، اربع تمريرات خاطئه، نحاولوا البالون اربع مرات، وربح مخالفة اربع مرات.